السلام عليكم شباب، شلون الصحة؟ طبعا اليوم حبيت اراويكم شغلة، انه احنا جينا هنا وراح نشوي على البحر. اختارينا في المكان معزول عن العالم، وهذا هيثم. طبعا دائما هيثم يطلع يشيش. السلام عليكم شباب. هيثم، ليش دائما انت تشيش؟ خادمكم انا الصغير. الله، قلبك طيب. فاليوم طلع، طبعا كنت اركض، ركضت 7 كيلو متر، انتحرت بالركض، هاي صار يومي على الحالة. المهم، فوراها خلصنا، راح هسه نبلش بالشوي، نعمر النرجيلة، بس احتمال يظلم الدنيا، فان شاء الله لحق اصور لكم. طبعا هذا فيديو بسيط عن شيء اخترع على بالي. بس ماشي. طبعا الاتراك نفس دبة العراقيين، العرس مالهم هم يخبصون الدنيا بالهورنات وزفه ويجيبون مزيقه ونفس هو فحم عبارة عن شيء بس حرامات. هو عبارة عن فحم. إيه، بس ما بيه كفوف، كان يطلع كفوف ويطلع هاي. هسه ما طلع، يلا. معنا، يلا عادي، تصير فرق العوارض. اعذر والله ما شفنا اللقطة. علامة البلاج هناك الصبحية، الظهرية هناك نهاية الشارع يصير البلاج. وين بالضبط؟ نوافيكم. بعد يلا ماشي شوي. هسه هيثم الشلع الورق هيثم. ايه، خشب هذا ما تدري، ما بي خشب، ما بي هاي، لازم اقعد ارقب. طبعا عرفتكم امجد، امجد ابو الحديد. حبايبي. بعد احسن. شو لك ناكله. لك بدون خبز؟ بدون خبز. والله طيب الا بيه خبز. الله، هو لحم. حتى لو ولا خبز. طبعا هنا ابو عبود، اريد منك يقول لك. لا لا تهفني. علي، طبعا هنا هم الاتراك نفس طباعنا، هم يجيبون الشوايه مالتهم ويشوون ويمارسون ويقعدون هنا، بس هم يجيبون هذا السماور يحطون عليه شاي، ما يشربون شاي هذا عادي الا مي وشاي ومع الخبطه. هي امجد، سولف لنا على عادات الاتراك باعتبارك انت قديم. نظامهم دينهم الشاي. يموتون على الشاي. يكون مصريين. يحبون الشاي. شاي وسيجار مصريين. يعني قافلين على القضية. اقرب مكان يروحوا له يشربون شاي، يروح للدوام يشرب شاي. يعني صار عندهم زلزال ياخذ اسكان ويطلع يركض من البيت، هاي حقيقة والله. كل شيء تتوقع من هاي. اي والله مو شك، عشان اسكان يطلع يركض من القهوة. يحبون الشاي. يحبون دينهم الشاي. ليش هم حتى اي واحد يشوفه، يعني اذا طب تشتري حاجة المحل اصلا يقول لك تشرب شاي قبل لا تشتري. يعني لا ترجع تشتري مثلا حاجة قوطيه بيبسي، شرب شاي؟ اي اشرب شاي، اشرب شاي واشتري بيبسي واطلع. ايش طلعت هاي؟ يقول لك لازم بالشوي يذب عليه شحمه. صحيح؟ اي طبعا. وين الشحمه؟ هاي شحمه، شوفها هاي. ليش اربع. ذبيت شحمه؟ على مود اول شيء الطعم مال الفحم يقلب على مود حتى أحسن. يحرقه. حتى تطلع ريحه مال الشوي. شوف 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 شوف. ما اعرف هم ليش دائما يذبون شحمه هاي. كابتن، الشحمه ليش يذبوها؟ اول شيء شوف يعني بالمحبة تزيد الطعم، الريحة قبت. طيب، الان بدأت عملية الشوي، خلينا نشوف الجماعة دا يشوون هسه. شباب. حبيبي وسام. بلشوا بلشوا، شنو بشرب بلشوا. ما احكي لك تكه والغنم. الله، تكة صدق مال غنم. الا فشي. طقتها؟ ماكو هيك. طقتها ولا؟ ماكو هيك لحم على حال. يعني طقتها؟ ماكو هيك. يقول لا ما طقتها، حتى يقول لك عاشت ايدك. الوجبة الثانية طبعا دا يشيش هسه هيثم، وامجد يباوع عليه عاد كالعادة. يا ابوك الصنعة. امجد قاعد يتعلم. والله صدق ماي واحد يشوي على كيفه. والله. والله ماي واحد. عم الشوائل رجاله يابا. واحد لو لا اول شيء ترى تجي على النفسيه ها. اقول لك الواحد يمشي ورا شيء. بس تستعد تستعد بس. ما سامع بشي دفن شي؟ كيف تتفهم؟ صور جمع، صور جمع الاذان. اروح اصلي من إجابة أدعي من الله سبحانه وتعالى وأدعي بجاه الأذان يكون الله ما يفرقنا. ان شاء الله. ونظل يكون اخوان لله يا ربي. بس انت ان شاء الله دعوتك والدنيا مغربيه افتح زيجك هيك. تفتح غير. بديت تبسيج، بديت تبسيج غير. السيج. زيج شنو؟ زيج زيج. شيش. لا شيش. لا هو شيش ولا هو زيج. الولد. ايه سولف لنا هيثم. سولف الكلب. سوى لكم الكلب، سولف لنا. شذي اخوي هسه انا اقول له. اي. جاي يشرب نرجيله انا. اي. قاعد وحدي اجى الكلب اثنين حيوان صار منه وهاي عندي 10 امتار. اي مثل الكلب هناك. فجت بنتي سوت له. اي. طاوع عليه هيك هو هو والحيوان شو سكت غادة. سوى؟ هو هو. اي. انت سويت لها هو. ايه وكانت يقوم علينا شعر نمت حضنت بنتي من استاذ الاثنين السود اللي اي والله. لك هاي كل مره يجن هنا يا والله العظيم هذني هذول الاثنين السود العاليات. اي. الله ذاك سوى دفرت النرجيله ونمت فوق بنتي. والله العظيم يجي يجرني منها. والله. يلا قوم طب الشارع. يابا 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 يابا. انا عندي انه برنامج جوادي بس يتحرك. عباله سكران قاعد. يلا لا غير ملح. بلعوك يابا بلعوك. حبيبي. شد رايتك؟ شد رايتك؟ بس دقيقة اما شد رايتك. اللهم صل على محمد. شنو راح عيد من حطتك من حطتك ما مال. مو شيء. مو ابد شوف. حطتك مو مو واحد حاطه. هذا حاطه. محتار. محتار. السلام عليكم. تعرفوني انا هيك والله صديق. يعني يا مو كلمة واحدة. يعني اثنيناتكم اصدقاء، واحد صديق على الاخر. يعني اثنيناتكم مصاطين. والله شوفوا صار ايدي واوا واوا صار بيها مدح. فاهم علي؟ والداده تعورت والداده؟ كلك. اي. والداده تعورت؟ اي والله لحق عليها. لحق عليها، احكي لنا شويه مصلاوي. والله انا ما اطيقه. ما اطيقه؟ اللحمايه هاي. يأذوا. اللحمايه هاي طيبه. طيبه. من الطوقه. والداده لحمايه يابسه توقف هنا انا. يلا سولف سولف. لا لا لا. من تاكلها تتمطق بيها. سولف عليك طاووس ملك سولف. من تاكلها تتمطق بيها، ما تخشع من نواني. بس شيء طيب كلش طيب، ما تعرف من وين يجيك بس تحس بينه طيب. ما تطلع يابسه؟ لا ما. وين عبد الله؟ تعال كبا. هيثم ضاوينا على الوجبه. يا ابو ما اشوف بسم الله. يابا والله مو هواي بس اسكت عوفه. ان شاء الله. يلا ماشي؟ طبعا عمرنا نرجيله هسه هنا هذا مكاني. لازم الكرسي مالتي والنرجيله فحم مال اشتري ولا؟ ما شاء الله. القعده هنا. خمدت والله. تعال بس سمعني صوتك، انا اسمع صوتك. سمعني صوتك يعني غني له جرب ما هو. طبعا هاي القعده الزينه هنا. والنرجيله. زين. وهسه بس نخلص امجد يخلص الفحم حتى شو نسوي نشعل النرجيله. اي فد شوي راح اسولف لكم فد سالفه. احكي لكم فد قصه صارت بينا هنا. من جينا؟ احكي لكم السالفه مال عبد الرحمن سواها بينا. اي ابقوا ويانا تابعونا. هاي باحة احنا لازقين بس حتى تحزوني. اي هذا المنظر يقول لك شنو؟ الغيم من يصير يم الجبل يصير فد تكثف جو كهربائي. فتصير هاي الغيوم المشخبطه. هيثم قواك الله. حيلك ويا. ويا والله هيثم بدونك القعده ما تسوى. والله ما تسوى القعده. هاي ترى مو بس انتم. رجال كانوا والله. والله العظيم مو بس مو وياي على المداني لا والله، بس مو بس انتم ناس كثير يقولون بدك ما صفيت. اخويا معدل. لك ولا هلك. بالنسبه لهاي السفره احنا ما كنا مخططين لها، صدفه يعني قالوا خلينا نطلع نشوي وهذا. فكنا متفقين على اساس اليوم نركض. ايش سووا الجماعه؟ الجو الساعه 2:00 الظهر انا نايم، قالوا يابا تعال ترى قاعد نركض. اشتغلت صفحة الغدر والخيانه. سبحني. ايوه سبحه. ابوك. إيه. احكيها كلها، احكيها كذب. ايوه، وجو هنا على البحر كانوا يسبحون لقوا ابوي، فيعني صفحة الغدر والخيانه. فانا ايش سويت؟ طلع ويا عباس المقصوصي. طلعت ويا عباس الكضيت يعني. عباس المقصوصي. عباس المقصوصي. غيابي. غيابي. قلت له، هو قاعد نركض، قال لي عباس، قال لي عافية شد حيلك وسام بطل من شنو هاي؟ قلت له احلى تحيه، قلت له احلى ورقه، قلت له مو محروقه، حطها بجيبي، كان يقول له احلى ست ورقات جيبي نحطهم بجيبي حرام ما تصرفهن. انت هسه شنو ايش راح تسوي؟ هاي وجبة المعلاق. المعلاق. وجبة المعلاق اللي مال الغنم هذا. امجد هاي يقول لك اكو سالفة ورباط. ايه. السالفة شنو؟ تقول السالفة مرات واحد يحكي على الوضع الامني بالعراق وليش واحد يعني يطلع واحد هذا. يقول لك فد يوم اسد نايم، ف اجى كلب يمشي، سوى كلب ربطه هو نايم، عافى وراح. ظل الاسد قاعد لقى نفسه مربوط، ظل يصيح يا معودين فكوني، ما حد يفكه، فكوني ما ادري شنو، ما حد يفكه. هناك ورا فترة اجى حمار الزمان يعني. فاجى الزمان قال له ها ملك الغابة شو انت مربوط؟ قال له والله هذا الكلب ربطني. قال له بس افتحني. خاف الحمار، قال له ما انا فتحك انت يعني شلون خاف اني. قال لا اذا تفتحني اعطيك نص الغابة لك. قال انا مو ملك الغابة، اعطيك نص الغابة لك. فالمهم الحمار ظل يدانش نفسه، عاد الحمار بالاخير فتحها. ورا ما فتحها باوع الاسد، قال له باوع انا باوع ابو صابر، قال انا ما راح اعطيك نص الغابة. قال له ها اختلفت؟ قال له خو بس انا مفتوح ما ابي شيء، ما مشدود. قال له ايه. رحت المعلاق. فقال له انا ما راح اعطيك نص الغابة، قال له راح اعطيك الغابة كلها. قال له ليش؟ يا اسد ليش يعني تعطيني الغابة كلها؟ قال له والله الغابة اللي بيها كلب يشد وحمار يحل، هاي الغابة هي ما تراد ما ينعاش فيها. فاجبناها على الوضع الامني يعني. لا اسمع هاي من الضحك. اي. انا مرة صار حفلة بالغابه مال عرس ابن الاسد. تمت الحيوانات كلها. قام الاسد، كانت تحية خاصة للاسد وعائلته، نزل. قام النمر، تحية خاصة للنمر وعائلته، نزل. قام الفهد، تحية خاصة للفهد وعائلته، نزل. قام الذيب، تحية خاصة للذيب وعائلته. فقرت قاعد فوق الشجرة. قلت له ايش فيك ما تنزل؟ كان لازم المايك. طز بالاسد وعائلته. الله. طز بالنمر وعائلته، طز بالفهد وعائلته، طز بيكم شلع، واريد اغنية ثانية انتهيت. بعدها ساعة السوداء صارت هذه. هاي مو حفلة، راح يصير تكة. طبعا الاجواء مستمرة والشوي مستمر، وبقى بس وجبة المعلاق تكمل ان شاء الله ويخلص شوي. واتمنى اذا تشوفون هذا الفيديو، يعني هذا الفيديو شيء بسيط يعني عن يومياتنا اللي صارت، نحب نشوفها لكم، وهي همين ذكرى على اليوتيوب. فنشكركم، واذا احد شاف الفيديو نشكركم شكر جزيل، وان شاء الله نصور لكم فيديوهات بعد اكثر ان شاء الله. اغاني جوجو سوف.